اخوتي السلام عليكم. كنت نسمع في الفيديو تاع حبيبنا اللي دارها دركا sur la cinquième colonne، عجبني يا خو، عجبتني، نحيت على قلبي يا خو. هذا وين كملتها غير 2 secondes، شوف بصح طلع vidéo direct يا خو. مالا راه هكذايا حبوا. Mais c'est un minable, c'est un petit con. خلينا نبداو بالعقل. روح. السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله كاع راكم بخير. خاوتنا جزائريين الاحرار، ولاد الفاميليا، ولاد الجزائر، ولاد الاعلام، ولاد المجاهدين والشهداء وكاع والجزائريين كاع au complet اللي الفحوله زينو. مالا هكذا يخدموا لك خدمه ما كان والو، normal اخي، انت على بالك وانا على بالي بلي راح انايا هذيك ثاني نغلقوها على شحال من الفيديو هذه يا اخي. غلقوا لي نيك موك 1 يا اخي، درت لهم هذه اللي ما على بالهمش، نيك موك 2 ان ام دو فو. l'essentiel خونا طلع فيديو روعه روعه شابه. ما هكذا يا خو، راهو طحان هذاك، راهو يحوس كيفاش هذيك يعيطوا لها reconnaissance de voix و l'IP address. اروح اروح، قول له اروح اروح الجزائر. اي اي اي، قول له ساعة ما تجيش، قلنا بك وين راك نتايا، قول له انت ولا راجل précisé وين راك، قول له بك وين راك نتايا. Mais c'est un con، c'est un minable. واش هادي reconnaissance de voix؟ بيد مقود يا زبير، واش راهو يشوف في les films PlayStation بزاف يا زبير. حبس ما تلعب PlayStation، قول له يعني بكي تاع زبينا حتشوني يماك. وديرو كيفاش دار، كيفاش هذيك دار plainte بالشعب بالمقاومة، دار plainte تاعي ب40 مليون جزائري نقش كيما نتايا. شوف نيك يماك، غير منا نحيو لك ال nationalité ولا مازالت عندك، اقسم بالله غير نحيوها لك يا طحان. من بعد وليد دور للمروك. Reconnaissance de voix، مال هكذا هادي ما سمعتش بها هادي، لا غير مليحه هادي. واش كي باش يشكي بال DRS؟ انت مقود، لا غير انت مقود ولا غير راك مقود كل. Mais هبلوا هبلوا الناس، هبلوا des trucs minables وحبوا يدخلونا فيهم، مانيش عارف كيفاش حبيتوا يرجعونا دوك نتوما تاني minables. او قال لك خونا شوف دوك حنا pour faire semblant d'être des gens politiques و ما كاش. دوك انا مع الاول sur mes premières vidéos اللي غلقتوا لي ال page هذيك، قلت لكم هذيك العقليه وزعما سياسه وزعما je ferai semblant d'être poli كيما زعما نتوما راكم تلعبوا فيها وكذايا، ما كاش. حنا مع direct، تعرف ال direct تاع روح نيك يماك، روح نيك الحتشون تاع امك، هذه يحرق نيك امك، هكذا العقليه direct. قلت لكم انا ال politique والزبي وكذايا زعما ما كاش كاع معاكم هذيك، ما كاش. دوك انت طحان بالطحبه، انا دوك نجي نهضر معاك d'une façon ou d'une autre زعما gentil. لا لا، نيك امك تاع عدو دزاير. شوف عدو دزاير، انت عدو تاعي في الدم، عدو تاعي في الدم، عدو تاع كل الرب دزيري. Alors حبوا يديروا تشكي بال DRS، وين هذا في المحكمة تاع باب علي ولا تاع بيرتوتا ولا وين هذا في البرونكس؟ شوف عند في l'Harlem تاع راك في نيويورك ولا زعما هكذا. شوف l'Harlem، شوف كاش كحلوش هذوك تاع les Harlem. يا روح عليك امك، روح بركا ما ترك في التبهليل تاعك عندنا يا زبي، تشكي بال DRS و l'ONU وما منا. يا حسيتو يا القحبه، حسيت مالا هكذا، حسيتو بلي راح تناك عليكم يا القحبه. هذه هي العلي بكي تاع زبي هكذا. انا ما سمعتش بها هذه تاع اشكال DRS و DRS. شكون DRS؟ نقول لك حاجه دوك، نقول لك هذه باش تدخلها في راسك، تدخلها في راسك. Déjà سمعتك تقول جيبوا ناس وشنابط شنابط. حنا شنابط، شوف وراك تسمي فيهم شنابط، رجال يا ربك، رجال رجال ورجال وقفوا على البلاد ومواقفين عليها، شنابط وحارس بلدي وربهم كاع وقفوا على البلاد. انت تسمي دوكا زعما شنابط، زعما شنبيط والو، زعما حنا في بلادنا حارس بلدي والو، تخص فيهم شنبيط. راهم رجال عليك هنا دين بابك هنا قحبه يماك تا يا زعما شنابط جيبو شنابط. شوف نقول لك حاجه، انا je vais donner une idée هذه دوك، moi je vais le dire، je l'ai dit plusieurs fois وحبست نقولها في dans mes autres. في ال page تاعي تاع يوتيوب الاولى اللي غلقتوها هذيك نيك موك. شوف، ما كاين نار DRS، ما كاين، ما كاش. شوف، اقسم بالله، انا اخر نقول لك واش لحقني القصران، ماشي ما راهم جايبين كاع خبر، راهم معاك الجزائريين normal، الجزائريين normal. شوف، كيما قالوا لي راكم تلعبوا، العبوا ومن بعد نشوفوا. العبوا، قالوا لك العب العب، دير تمنيك تاعك، دير سينما تاعك، جو راك العب على روحك يا زبي، يوتيوب كذا يا بلاي ستيشن، راك تمنيك. قال لك تمنيك على روحك، روح نيك برك، قال لك نيك برك، يعني بكيو جماعتكم. قالوا لكم ما على بالناش كاع، حشوني يماكم لان راكم طايحين ولا رانا سامعين بكم. هذه هي. انت دوكا يا الزبي، نتايا دوك تجيب راه بال DRS يلتاو بالنقش كيما نتايا. زعما دوكا ال DRS راح يخمو العلي بكي ولا ولد القحبه تاع بن شنوف ولا تاع حشيشه ولا الزبي القحبه الاخرى ولا ولد قحبه واحد اخر. دوك ال DRS ضخامه DRS يلتاو الزمط الدراري كيما نتوما. Mais vous êtes des cons يا الزبي. يا اقسم بالله ما راهم جايبين لكم كاع خبر، ما على بالهمش كاع بالرب تاعكم. هذه رسالة تاني يا ماشي ما تمنيك تاعكم، قالك تاع دراري تاع زبي ماشي سامعين به كاع. نتايا moi يا زبي لو كان قلت كاش انا نشعلو ضروري ما نهضر معاك. وكان قلت زعما كاش على باليش، حنا ما عندناش des organisations minables وكذايا. راك تهضر مع رب الجزائر، بلاد رب شواكر وتاع الصح، فيها ال DRS وفيها الجيش قوي وفيها. شوف، تنحي رب ال DRS وتنحي رب الجيش، يبقاو لك يا ربك 40 مليون، 40 مليون Algériens. Normalement الناس ما رانا هكذا. مع من راك تهضر يا ربك؟ واش راك تقود؟ رانا peut-être groupe منايا، نتوما زعما راكم groupe منيا تاع ولاد القحاب، رانا نحكيو. هذا ما كان، راك تهضر مع des gens simples، parce que شوف، ينوض الطيز امك الجزائريين يجوا يحكوني يماك ياكلوك تمايا. راك في الماريكان، دوك نبعثوا لك يا الزبي غاشي يماك ينيكوها لك تاع الجزائريين. تشوف كيفاش هادو déjà نتايا ça se voit بلي راك خايف منهم. كاين parce que الجزائريين وين راك، ما على باليش وين راك، في الماريكان ولا راك في فرنسا ولا زبي، parce que ما تقودش راح ينوضوا الحشوني يماكم الجزائريين اللي راهم في الخارج ينيكوكم يماكم. هذه اللي راكم خايفين منها. نتوما ما راكم خايفين لا من الزب رب ال DRS ما الزبي، parce que راني نشوف انايا انت تمشي في طريق تجي لك عجوزه لو كان تقول لها انا فلان تنيك لك يماك، n'importe عجوزه ولا شيخ، parce que راكم تقودوا. هذا ما كان. حنا لو كان جيتو نتوما هنايا ولا جينا حنايا في بلاد الخارج كيما نتوما في la même ville هكذا، لو كان راه انايا انا نكلك يماك، نكلك يماك وخلاص. نتايا زعما لاحق زعما ال DRS، واش بيه ربك نتايا ال DRS وزبي يا سمعت كاع بحثوني يماك. دوكا نتايا ال DRS تحب تربي ال niveau رطي زمك تمنيكش بينا يا الزبي يا زبي، ما تعرف ما قريت امينا بكم توا نتايا يا الزبي، راك معانا غير حنايا يا الزبي. شعب في شعب، روح نيك امك، راح نيك امك. هذا ما كان، هذا ما كان. ورانا انتم هكذا حنا. شوف، malgré انتم vous êtes كيفاش يقولوا باش رانا اكثر منكم حنايا الزبي هنايا. هادو اللي راهم يقاوموا على البلاد وما مش حابين تمنيك هذاك يصرى. ولو كان ينوضوا لك الجزائريين كاع يا الزبي وكاع. وزيد نقول لك حاجه، انا IP address والله ما عندي، اقسم بالله ما سعاها، ما عنديش كاع ربها، ما على باليش. انا شوف، انا في les premières vidéos تاعي يا اخي اللي قلت في ال page الاولى، قلت لكم نستنى des fois شحال من فيديو درتها تنقطع، درتها تنقطع، جاري كوبيها راحت، نسيني récupérer مع جاري الاخر. ما عنديش، انا ما عنديش، راني عايش ب connexion هكذايا ونيك مك. انا لو كان انت جيت راجل وزعما تدخل للجزائر قول لي نقابلك، قول لي نقابلك، قول لي نقابلك. انا لو كان زعما يعطي ربي هكذايا وزعما نخرج للخارج ولا كذا، الاولى انت اللي نلاقيك، نقابلك، نتلاقى معاك وين حبيت. انت يا زعما دركا يا DRS وكذا، سمعتني زعما في la vidéo الاخرى انا قلت ايه vive DRS يا ربك، vive direction de renseignement sécurité، vive رب الشواكر اللي راهم حاميين ربنا ولاد قحاب كيما نتوما، وهادوما اللي يحبوا يكون البلاد. و vive الجيش الشعبي الوطني، vive la police، vive ال pompiers، vive هادو كيما قلت انت ولد القحباش نابط، vive الحارس البلدي تاعنا شواكر طحان كيما انت minable فاهم. ايه زينو ما كان والو خويا، راك على بالك حل فيديو حاجة واحدة اخرى يا اخي هضرنا عليها صافي، هذه غير quelques jours كان والو يا زينو. 3 minutes وانت حليت boîte واحدة اخرى وطلعنا بوحده جديدة اليوم زينو، طلعنا اليوم زينو اليوم ما على باليش. انا خلعني سيد كي دخل بهذيك زينو مسكين خونا، والله اقسم بالله غير شعري يوقف. واش كاين هذا؟ ما كان boîte يدو طيزي معاها boîte يدي، وانا هذه الاولى هذه ال deuxième، ça prend 3 minutes حل واحدة اخرى يا زبل. اقسم بالله غير جنناكم. وخاوتنا هادو ما كاع اللي راهم يحلوا في ال boîtes، بارك الله فيكم، زيدوا soyez nombreux، soyez nombreux، بارك الله فيكم. حلوا boîtes وعطوا الطيزين ما هم ما كاين. هايا انا je me suis dit que نحبس لي حبست تطياح في les vidéos تاوعي، راني نحيت les une vidéo لي j'étais spontané وهدرت فيها طيحت، وزدت j'ai demandé واحد خونا تاني كانت فيديو فيها تاني تخسر، قلت له يا اخي هذيك des fois انا شوي direct، ومن بعد c'est pas que je regrette كي نطيح له انا يلحق له ال message ومن بعد c'est bon. انا كي يلحق ال message سيد c'est bon، j'aime pas des fois laisser ma vidéo tourner كي يكون فيها تطيح، c'est personnel. بصح انا على بالي كي ال message يلحق السيد هذاك ويسمع باللي انا بعث له قتال اسم كذا، ومن بعد c'est bon، انا باش نلحق ال message. هذه هي خاوتي، c'est j'ai demandé certains ينحيو les vidéos فيهم طيح، بصح ما كان والو. دروك كيما هذه يعني بكي روح نيك امك، روح نيك الحتشون يماك، ونيك خليقتك، نيك خليقة تعطي زمك. هذه هي. دوك نولي دوك نزيد نعاود نطلع على شنو. وخونا اللي طلع la vidéo هذيك la dernière، يا خو ان شاء الله تجيب ال grand diplôme تاعك وتهلا في روحك. merci beaucoup، merci، بارك الله فيك، تحياتي ليك، تحية شرف، تحية كبيرة كاع. هذه هي. وش كاين اللي كاينه؟ رانا هنايا. بداو، هي الحقيقة بداو يخراو تحتهم. بديتو تخافوا يا هاد القحابه، راكم خايفين، انا بالي راكم خايفين منين يا ولاد القحاب؟ راكم خايفين مع الجزائريين اللي راهم عايشين في الخارج، باللي راح كثرتو راهم ساكتين عليكم تاني وكدايا. نتوما groupe تاع خمسة ولا ستة وهذا ما كانوا عطاين اللي راهم يطبعوا فيكم ولا يتساعدوا فيكم كاع، ما راهمش يلعبوها برك، راهم يلعبوها برك باللي زعما راهم يساندوا فيكم. Autre chose، ولد قحبه تاع باش نوف تروح وتولي، j'ai bien aimé ta dernière vidéo، parce que j'ai bien aimé sur ta vidéo que tu as pas montré ton visage، parce que ça me fait زبي نقية يشوف حتشون يمات وجهك هذاك، زبي يرقد ولا زبي يوقف، وحده من زوج. كيما قال لك خونا يا زبي كان نقتل طيز امك. انا نشوفكم وانا تجيني la rage تاع القتيله يا زبي، اقسم بالله غير تجيني la rage. هذه هي. Apparemment tu es un menteur، tu es un menteur. Je vais réviser tes paroles de la vidéo. راني جاي كنت دوك نطلع فيديو واحدة اخرى يا الكذاب، باللي ça y est le 17 دركا درتو زعما ما كنتوش انت يا بن شنو في ولاد القحبه. C'est pas toi qui، c'est toi qui as eu cette idée باش تنوض دير vidéo après avoir lu cette lettre de quelqu'un ما على باليش واسمو اللي راهو في لندن. كي قريتها من بعد زور انت خفت، قلت تلقى روحك وحدك كاش ما يصرى. انت يا بعد ما قريت البرية هذيك تاع السيد هذاك اللي جات من لندن، journaliste ولا qu'est-ce qu'il est، ومن بعد t'as repris ses paroles وجددت فيديو. هذا ما كان. Sinon نيك امك، ولا حنايا سميتنا بلطاقيه، نيك امك بلطاقي ونيك امك malgré بلطاقي ماشي تاعنا ما باش كاع حتشوني يما منين جبتو ربعه تاع مصر واقيلا. روح نيك امك، رانا هنا ورانا هنا وبالمرصاد، كما قال لك خونا تاني بالمرصاد وبالمرصاد. نيك الحتشوني يماكم que ماشي طالقينكم et vous n'allez pas loin، vous n'allez pas loin. وبدات تناك عليكم، بداتو ترخصوا مرقولكم الجزائريين، رخصتوا، راكم كي رخاص، راكم كي واد القحاب. و vive الجيش و vive ال DRS، وربي يحمي كل وليد شعبي في الجيش ومنين كان وفي الامن الجزائري. بارك الله فيكم خاوتنا اللي راكم تحميو علينا وعلى بلادنا، وتحيا الجزائر وتحيا رئيس الجمهورية بوتفليقه. السلام عليكم، merci à tous et soyez nombreux، soyez nombreux et nombreux contre ces fils de pute.